خوتي وخواتاتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير. كيف العادة كنبغيكم كاملين وكنوجه لكم تحية كبيرة لكم، كنبغيكم كاملين وكنحماق عليكم. صيامكم مقبول كيف دائما. كنبغي نشكر الناس اللي انضموا للقناه، كنقول لكم قناة قناتكم، مرحبا بكم عندي. شكرا لكم، شكرا بزاف بزاف على المشاهدة ديالكم ليا والتعاليق الزوينة ديالكم وحتى دوك اللايكات الغزالين ديالكم. شكرا لكم جميعا. على بركة الله، هنا كما شفتوا معايا غندير معكم واحد الكيكه اللي كتجي رائعة وكنضيفها يعني في هذه الايام ديال رمضان، صراحة كتجي هائلة ورائعه. غادي ندوزو المكونات كما شفتوا معايا على بركة الله. عندي هنا جوج اكياس ديال الخميره حلويات كما شفتوا معايا. خوتي، هنا على بركة الله عندي 8 غرام، وعندي كيس من vanille، وعندي قرفه، عندي هنا نسكافيه، عندي كاس زيت ما عامرش، عندي الملحه، عندي هنا سكر سنيده، عندي الدقيق، وعندي ثلاثة البيضات. وهنا كما شفتوا معايا عندي الكاكاو، جوج معلقات كبار ديال الكاكاو. على بركة الله، واول حاجة بسم الله وهو الزيت كما شفتوا معايا. وغادي نضيف هاد البيضات من بعد ما غسلتهم اخوتي، كما قلت ما يكونوش سخان وما يكونوش باردين بزاف، هادشي اللي كاين بحرارة المطبخ دائما. وهنا كما شفتوا معايا من بعد ما غادي نحيد هاد سميتو. نتمنى الفيديو ديال سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله؟ يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر ظل منزله، ورحت مستقبسا نور السماء سنا حتى أوزعه شمعا وأشعله، يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله.